OK، السلام عليكم ورحمة الله. Retour. Donc قلت لكم الشعب ما كانش عنده ثقافة سياسيه، ما كانش عنده une raison politique، ما يعرفش raisonner la politique، ما يعرفش. Ça veut dire vota، الشعب كاع vota، الا فوطاو كامل عليهم parce que حكموا les mairies، حكموا كاع les listes. واحد تلقاه في الدار، تلقاه واحد يصلي في الدار، تسعة ما يصلوش، كي نسا كي رجال كاع يديرهم باش يفوتي لهم par procuration. داروا خدموها الخدمة هذه، خدموها وانا على بالي بها ولا حومتي وكلش كانوا يخدموا الخدمة هذه. هو يدي 10 12 تاع فاميلتو يحطهم FIS. الناس ما على بالهمش راهم يفوتيو، كانوا يفوتوا ضد الدولة واقفين مع ال FIS parce que ال FIS زعما يهضر الصح وال FIS هو الحق وال FIS هو الاسلام. صارت هكذا، ما تكذبوش علينا. C'est comme ça que ça s'est passé باش داو كاع la majorité هذيك تاع les sièges. العجايز الشيوخ يا الحاج، الله سيدي معنا يا الحاج، حنا ال FIS الله ورسوله والسنه. نعم يا ولادي عندكم الحق، الله اكبر. ايا هاك هو فوتيو لي بلاصتي، عند وليدو واحد نسيبو واحد الخال واحد كذا، هكذا يدير la majorité. ما تقوليش باللي الشعب الجزائري vota على un parti politique اللي الشعب الجزائري il est assez développé politiquement باش ينجم يخمم باللي هاد le programme يصلح للبلاد ولا ما يصلحش للبلاد. ما كانش عندنا ثقافة سياسية باش نعرفوا، الشعب الجزائري كامل ما عندوش une culture politique باش يعرف واش راهو يدير. سينياو بالزعاف تاع الدولة هذيك، كما يقول لك un vote sanction، بي sanction هادو اللي فوتاو فيه صح، والاخرين كاع جاو ب les procurations، الشيوخ العجايز، الناس اللي ما تعرفش تقرا، والناس اللي يقول لك هاي en avant حنا كاع مع ال FIS، كاع كلنا مع ال FIS. انا واحد ما فوتي، j'ai pas voté. انا j'ai voté pour personne، pour personne، pour personne، parce que على بالي بلي ما كاش منها هذه كامل، c'est pas vrai. كيفاش parti politique تاع الاسلام تمسخروا بيا؟ واش من الاسلام؟ واش من شريعة راح دير؟ واش من عندك des relations internationales، عندك des richesses، عندك شبيك البلاد كانت كاع رايحة فيها. لازم des programmes pour l'éducation، des programmes. ال programme تاعهم شنو هو؟ القران هكذا يقول، الكتاب والسنه. بصح الكتاب تفهموا انت مليح نتايا، إيه باش تقول لي programme تاعك هو كتاب الله، هاي خلاص on est d'accord. هاي مرة 30 مليون ولا 40 مليون تاع Algériens كاع يفهموا واش كان في الكتاب هذاك. Programme واعر هذايا باش تفهموا، c'est un programme très difficile. كيفاش راك تفهم انت دوكا ديك ال programme تاع ال FIS بالقران؟ فهموني كيفاش راح يجيب l'économie من القران؟ هو كاين على كل حال، بصح on n'est pas capable حنا باش نديروها. ما كاش، même pas علماء ما عندناش. شكون العلماء اللي كانوا عندنا؟ علماء صح تما مجتهدين يقدروا صاحبي يعطيك فتوى يخرج من القران يستنبط الاحكام وكذا، ما عندناش، ما كاش. علي بالحاج، عباسي مدني، ما كاش منها. شكون العلماء كبار يعني مستعرف بهم بلاد المسلمين بلاد الجزائري عالم كبير ويدير programme politique، un programme économique à partir de la religion، à partir من الاسلام وكذا؟ حنا كاع نحبوا الاسلام بصح ما عندكمش programme لحدينا اليوم. ال programme تاعكم ترفد كتاب هكذا وتقول لي كتاب والسنه. ايه بصح كتاب والسنة هذا يا attention ماشي هكذا. كتاب والسنة ماشي تحكم الاحكام انت كيما تحب انت. حنا في الجزائر عندنا الاباضيه وعندنا كيما يقولوا المالكية وكاين الحنفية وكاين الشافعية وكاين الاشعرية وكاين كيما تما تحت imposer مالا تسمى on va retourner la dictature. كاين قبايل ايه مسلمين OK بصح ما يحبوش هاد، يقول لك حنا كيفاش تحكم بينا بالشريعة؟ الشريعة تاع الله سبحانه وتعالى responsabilité كبيرة، علاه انتم رسل بعدكم ربي قالكم تحكموا هكذايا. ايا وروني واحد دار état islamique في بلاد العرب، ما كاش، y en a pas. Tu ne peux pas faire état islamique، ما كاش منها. وتقول لنا programme فوتي على القران، non. ويكتبوا في les mairies يعلقوا les banderoles: غدا تحاسبون غدا على اصواتكم امام الله. او كيفاش نتحاسب قدام ربي هكا ما فوتيش عليك؟ Ça va pas، non. تسمى درتو لكم العصمه، معصومين، تسمى نتوما معصومين، ديروا فينا confiance parce que حنا نصلوا وحنا حاكمين الجوامع. Et en plus كي تقول la démocratie، هما يلعبوا la démocratie. كي تقول un pays démocrate فيه les partis politiques، لو كان ندخل في ال jeu politique ماشي الجوامع كاع ديرهم، chaque صلاة دير كيما يقولوا l'assemblée تاع ال parti ديالك، كل صلاة يحكوا على ال vote ويحكوا الناس ال vote، روحوا تفوتي وكذا. Non، tu n'as pas le droit. Dans une démocratie, il y a des temps précis où le parti يدير l'assemblée تاعو ولا يدير la propagande تاعو ولا يدير la campagne électorale تاعو. Il faut respecter. Donc la RCD ولا la FFS ولا n'importe quel parti يحب يدير زعما un congrès، لازم يدوموندي autorisation الحكومة partout باش يورغانيزي congrès تاعو في مضرب معين، الناس تجي ليه وكذا. Attention، بصح مع الاسلام هذايا ils ont utilisé الجوامع على هذا الشيء. Donc ils ont faussé le jeu démocratique. Au départ, vous avez faussé le jeu démocratique. C'est pas un jeu démocratique هذايا. انت كل الجوامع كاع. الائمة تاعهم هادو ولاو les porte-parole تاع les politiciens تاع الفيس. هاي عفسه وين راهي. تسمى vous allez fausser. ال parti هذاك يدير un congrès في 6 شهور، الاخر يدير له 5 congrès في النهار، صبح، ظهر، عصر، مغرب، عشاء، les congrès. Donc le jeu كاع était faussé خاوتي، كامل le jeu faussé au départ. الدولة سكتوا، علاش؟ Parce que الفيس même infiltré ب la sécurité militaire ومنوضوه له هما وشكون اللي خلقو. دوك نجو ليها هادية، دوك نجو ليها. بداو les élections ويعيطوا قبل les élections. يعني بالحاج قال لهم حنا ما كانش ديمقراطيه، حنا غير نحكموا الحكم، y a pas démocratie. اي donc كيفاش يديروا les partis الاخرين؟ كيفاش يدير الشعب؟ Même لو كان حكمها الفيس كما كنتوا تقولوا نتوما، لو كان حكمها الفيس ديك العام هذاك، كان ينجم يدوموندي les élections présidentielles anticipées، parce que دا la majorité في l'assemblée. شات اللي قالوا انا cohabiter معاهم، يقول لكم لا لا، حنايا cohabiter معنا حتى واحد. لو كان داو les élections، كانوا يديروا ال vote présidentiel anticipé باش ينحوا الرايس ويطلع رايس من عندهم عباسي مدني. وكي يطلع رايس من عندهم الفيس، راكو ضامنين باللي الشعب ما يردش ليه. كي يولي يحكم في الشعب ويولي يقول لك تلبس هكذا ودير هكذا، الشعب ما ينوضش تاع الجزائر، impossible. الشعب الجزائري ما كاش اللي يحكم فينا دراع، لا الفيس ولا الدوله. هذه لا فرنسا لا الفيس لا الدوله، impossible. كانت تنوض بين الشعب guerre civile obligée. الاولين القبايل، ايه عندهم الحق خو. كيفاش انت جاي t'imposer لي الدين دراع؟ انت تصلي وتعبد ربي وكذا، وجهك لا لا، ما تعبدش هكذا، عبد هكذا وصلي هكذا وما ديرش هكذايا. يولوا تشرب من بعد الدرة يولوا يرفدوها علينا. صافي نحينا منا ولينا منا. Attention، حنا كيما يقولوا عندنا une classe cultivée في البلاد. ما تنجمش انت تجي عمرك ما قريت، عندك niveau cours fin d'études، تحكم في واحد نتايا قرا و diplôme d'université ودي كي يهضر معاك تقول له انت laïque، انت حزب فرنسا. كيفاش حزب فرنسا هذايا؟ هذا هو ال problème اللي صرا في الجزائر. ها هو ال vote كيفاش داوه، ما داوه لا بلا، كانوا يعيطوا بالبندق ولا بالصندوق في الزنقه. تسمى ندوها بالصندوق، بال vote ولا بالسلاح. Bien avant les élections كانوا يعيطوا هكذا في 91، ايه بالصندوق ولا بالبندق. وعلي بالحاج يهضر في الجران ويقول لهم لا لا، احنا ما كاش ديمقراطيه، ديمقراطية كفر. كيفاش تحبوا تخلوهم يحكموا دراع؟ ما نقدروش نخلوهم هكذايا، on peut pas. ذاك الوقت كاع كنا d'accord، نقولوا ما تنحيش بال vote. Après coup وشفنا واش صرا وكذا، تقول مزية خو، heureusement اللي خرجوا ليهم هكذا حبسوهم. كنت تقول لي سلاح الدوله، ماشي تحمي الدوله، تفهموا عليها مليح هذه، ماشي تحمي الدوله. انا نهضر الحق واش كاين، الحق واش كاين. كنا نروحوا في رماد البلاد، الناس ماشي قاريين، الناس ما عندهمش مستوى. واش بكم؟ ما كانش مستوى، ما عندهمش مستوى. كيفاش يحكموا الجزائر؟ Impossible، impossible. كتاب السنه، علاش الكتاب هذاك نطق عندكم خالد سيدنا سليمان. Attention، donc il fallait حبسوا ال vote هذاك. باش يحبسوا ال vote لازم la constitution، لازم باش يحبسوا les élections. الدستور تاعنا يقول باللي لازم président démissionner، c'est la seule solution. Démissionne الرئيس، حبسوا ال processus électoral. قانون تاع الدستور يقول هكذايا، الرئيس يديميسيوني، يحبس ال processus électoral، c'est fini. Démissionna شادلي باش يحبس ال processus، parce que كانت رايحة للخلا كاع، كانت رايحة للخلا تاع الصح. حبسوا ال processus électoral. اصرا وصرا دوك les manifestations بدا مالك. واش داروا؟ رفدوا سلاح، رفدوا سلاح، بداو يقتلوا. قتلوا البوليسيه تاع بوزرينا ولا رايحة من تما. وكي تقولوا انتم قتلوا هذاك الوقت برك، قتلوا bien avant، bien avant. الاسلاميين ديروها مليح في راسكم. الاسلاميين هادو اللي يقولوا احنا اسلاميين ولا اسلاميه، يدوها بالعنف. Même يخسر les élections تاع الصح يديها بالعنف. ها واش راهم دايرين في ليبيا، هم في سوريا واش راهم دايرين. يديها بالعنف، ما كاش، ما يسمحلكش. هو جاي في راسو عقيده، انا لازم ندير البلاد، ما كان لا صندوق لا حتى حاجه، نروح معاك للصندوق باش نقوم الحجة برك عليك، هذا ما كان. بصح نخسر معاك في الصندوق نرفد عليك سلاح. باينة هذه، partout يديروا هكذا، وراهم الان يحلفوا partout. عندهم des décennies وما يحلفوا. ذاك الوقت يحلفوا، ندوها درع، ندوها درع، ندو الارهاب والقتيله والدنيا. راكم تشوفوا هذوك قاعدة في المغرب العربي تاع دروكدال واش راهم دايرين. ها البومبا تاع راس، la dernière bombe تاع راس. شكون؟ C'est pas un massacre هذايا؟ La bombe تاع شرشال, c'est pas un massacre؟ هادو كاع des massacres, يموتوا 30 40 في ضربه واحده, c'est un massacre, soit une bombe ولا تذبحهم. بعد تقول لي انتوما الدوله هما داروا بن طلحه, هذاك واحد ما على بالو شكون دارها, personne ne sait شكون دارها. هم داروا يا اخي, داروا الاتفاقيه تاع السلام هذوك بيناتهم, la concorde civile, هم مازال les massacres, شكون يدير فيهم؟ كي تقولوا انتوما لا لا, الاسلاميين ما داروا والو, حنا ما نقول الدوله ما دارتش, الدوله كاع دارت sans pitié, الدوله كاع en affrontement مع هادو les islamistes هادوما. دوكا شكون هو يدير هاد les massacres؟ الدوله كاع او يديروا revendiquer تسمى كيفاش؟ مازال الدوله دير بحال تشوفوا بعينكم شكون راهم يواسيو, هما كانوا يديروا, هما كانوا يقتلوا, هما كانوا يذبحوا, هما كانوا يديروا كلش. علاش داروا؟ Parce que من بعد درايات دخلوا في وسط الناس ما يعرفوهم, جاو من افغانستان وجاو من ليبيا وجاو من partout, هذوك les internationaux djihadistes جاو من البوسنه, جاو كذا, دخلوا في وسط الاخر, هما اللي حكموهم, هما اللي كانوا مدربين, هما اللي كانوا كلش. ونعطي لهم بويعلي déjà في les années 80, بويعلي هو اللي قتل الاول, هو الاول اللي اراق دماء تاع الجزائريين باسم الاسلام. وكي تهضروا عليه للان عندي فاميلتي الحياه وبدا تقول لك رحمه الله ورجل, تسمى راه معاه في l'idée راهم معاهم وما كاش. وغدوه لو كان يدوا الحكم يسموها ريميش, يسموها شارع بصرا بويعلي officiel, كاع officiel يسموها هكذايا راني مصطفى بويعلي. هاد الناس شكون يطبعهم؟ السعوديه ديك l'époque بالعلماء ديالهم, كيطلعوا داروا parti ولاو وجه العلماء من السعوديه لحدنا اليوم. راكم تشوفوا وجه العارفي وجه ما عرف شكون، اما يجيبونا من السعوديه, حابين يجيبونا الدين من السعوديه يجيبوه لنا لينا. علاش الدين تاع السعوديه juste؟ Jamais de la vie, jamais de la vie. C'est pour ça نقصوا هذيك الشيعه والسنه باش تعرفوا بلي هاد الدين ما عليه هما ماهوش صحيح. باش نقولوا السنه خلينا من الشعب مسكين, الشعب ما على بالوش, الشعب يصلي بنيتو ولا يعبد ربي بنيتو ولا يتبع في هادو بنيتو. بصح كاين فئه كبيره اللي عندهم ماشينيه, عندهم حيله موراهم. وشكون يتيليكيديو فيهم؟ هادو السعوديه, والسعوديه عندهم تيليكيديين عند اليهود هاويه, كنتو تشوفوا فيها كيفاش, والقطر يجتمعوا مع l'ONU والمسلحين والعلماء يعيطوا قتلوا هنا ديروا هنا وحنا ناخذوا responsabilité. هذا هو الدين العنيف اللي يحبوا يدخلوه هنا للجزائر. الناس فاقتلوا بكري هذيك l'époque هذيك تقولوا لا رجل, bien sûr نهضر على الفيس, وعلم من نهضر معنا JSK, bien sûr نهضر على الفيس. Le problème, c'est le FIS, le problème, c'est الاسلاميين في الجزائر. لو كان تحكم الاسلاميين تنحيهم كامل, ما كاش اسلاميين هذوما, كاين le parti violent en Algérie؟ ما كاش. وروا لي un parti violent اللي ينجم يرفد السلاح, ما كاش غير هما, وهما القوه تاعهم السلاح. La preuve, واحد يهضر على الدوله في اليوتيوب ويهضر في الجامع على الدوله, يهضر عليهم ما كاش مشكل, ما يخافش. Le fait تهضر على الاسلاميين الناس تخاف. علاش؟ نهبوا الدنيا. هيا قولوا لي، هيا واحد فيكم هنا يخرج ويهضر على الفيس، هذو ما يهضروا على الاخر على الدوله مليح, هضروا على الدوله ماشي problème, بصح هضروا كاع على الفيس. كيما يجوا يقولوا لي مرنا ما سمعت تهضر على الحكومه رافع, jamais هضرت على les généraux وكذا. انا قلت لكم كان انتم jamais هضرتوا على الفيس, يهضروا كاع على الفيس, تهضر على les généraux, y a pas de problème. استعرضوا واش دار الفيس, استعرضوا داو les généraux, هذه هي الهضره. نتوما ما تهضروش على الفيس parce que تخافوا. Donc c'est une preuve que c'est un parti violent. C'est une preuve que c'est un parti qui ne contrôle pas. Mais il contrôle الشعب ديالو. Il ne contrôle pas. Il ne contrôle pas. يجي يخرج واحد غدوه يدير عصابه يسمي روحو امير ويقتل باسم الدين. C'est de l'incontrôlable. فهمتوا؟ تهضروا على الدوله ما تخافوش، كاع تهضروا على الدوله واحد ما يخاف، نوضوا قتلوكش واحد منا ولا. روح هضر نتايا على الاسلاميين في الجزائر كيما ما نقول انا هكذا بلي ما عندهمش الحق. روح هضر في باري ولا وين حبيت، ينجموا يقتلوك، ينجموا يبعثوا لك يذبحوك في الزنقه كاع. ايه علاش تخافوا؟ لو كان جا parti démocrate تاع الصح، même pas démocrate، قولوا parti مسلم تاع الصح، فيه الاسلام، فيه ريحه الاسلام تاع الصح، هادو الجهاديين اللي يقولوا، لو كان جاو تاع الصح مسلمين تقدر dialoguer مع الرسول صلى الله عليه وسلم، كان dialoguer مع كاع الناس، مع الكفار، مع اليهود، كان dialoguer، ما كانش يقتل في الناس، واحد يجي contre عليه يقتلو، jamais de la vie، لكم دينكم ولي دين. هذه هي. ولا كيما هذاك الزراوي، هذاك الداعي زعما عالم هذاك، شوف هذا يعيد في الزنقه وقتلوه ونديروه ونفعلوه، راهو جاي الدور تاعكم الحكومه تاع الجزائر مول من عند القطر والسعوديه طبعوا فيه. وقتلوا الشيعة وديروا كذا الفتنة ويعيب في الزنقه. دوكا تبعوا واحد كيما هذاك، هذاك واش يكون؟ فيس هي واش يكون هذاك؟ C'est qui هذاك الانسان هذاك؟ Il travaille pour qui الانسان هذاك؟ بصح كاع راهم مخبيين مور الاسلام. كي تهضر حنا نتبرعوا منه، هذاك حنا ماشي معانا. Eh ben puisque ماشي معاك وراه يهضر باسم الاسلام، عطية نتايا، خرجوا، dénoncez، شكيو به، دوا للحبس. تسناو حتى الدولة ديال الحبس تقولوا شوفوا الدولة ما يحبوش حرية التعبير، السيد راه يعيط للقتل وسفك الدماء تاع الجزائريين. اش بيكم يا ناس؟ تقولوا نتوما لا لا. هذه هي اكتوبر خاوتي. La révolution هذيك سرقوها لنا. Ils nous ont volé la révolution هذيك. سرقوها لنا شكون؟ هاد السياسيين، qu'ils soient islamistes، qu'ils soient RCDistes، qu'ils soient كامل لا. سرقوا لنا هاد la révolution هذه وخدموها بيناتهم ولا يقولوا الشعب و ils ont divisé بين الشعب. حنا شعب ماناش مربيين على الديمقراطية ولا. بصح الديمقراطية هذه qu'est-ce que ça signifie؟ كي نقولوا حنا الديمقراطي، c'est quoi une démocratie؟ Une démocratie c'est le capitalisme، تحب ولا تكره. Démocratie marche avec capitalisme. ما تقدرش تقول لي انا ديمقراطية بصح non capitalisme كيما قال زيطوط ديك. لا، حنا كيش قال هكذاك حرية الاقتصاد وال marché libre، mais بصح non dans le قاعد بيا ou tu l'es ou tu l'es pas، y a pas juste milieu. Tu es démocrate، tu es capitaliste، تحب ولا تكره. تحب parce que لازمك الدراهم. و dans les pays démocrates هادوما le parti اللي عنده الدراهم هو اللي يطلع، هذاك هو اللي يطلع، اللي عنده الدراهم، اللي يدير une bonne campagne électorale، اللي يعرف يطعم، اللي يعرف كذا، اللي يدير les accords مع les grosses entreprises privées، اللي les accords مع les grosses firmes privées، اللي يدير les accords مع les banques، اللي يدير، هذاك هو اللي يطلع، هذوك هما يطلعوه، هذوك هما اللي يطلعوه. تحكم انت par exemple General Motors في الامريكان، شحال يخدم الامريكان؟ يخدم واحد 2 millions d'Américains، c'est 2 millions de voix. غدوه يحب يديسكوتي مع الرئيس، يديسكوتي مع كيما يحب مع اوباما، قال له نعطيك 2 millions de voix انايا، بصح واش نسحق les accords اللي دير ولا les pétrolières ولا ها واش نسحق انا واش تسرح لي؟ هاي يتفاهم معاه، OK يعطيك 2 millions. كيفاش يمدوا 2 millions de voix تاعو هذوك؟ باش ب les syndicats. Les syndicats هما اللي يرموا le mot داخل les usines على الخدامين، ما تفوتش نقولوا لك نحاوزوك من الخدمه، ويحاوزوك. مسكين الشعبي هذاك الامريكاني ولا واش عنده l'hypothèque، عنده طوموبيل يخلص، عنده كذا، والو كذا. قال حنا président directeur général تاعنا راه مع اوباما خو عباك اوباما، sinon لو كان ما تبغيش اوباما عباك ينحوا لنا هادو، ينحوا لنا les subventions، ينحوا لنا هادو، يزيدنا في les impôts، on sera obligé d'enlever الخدامين pour la suppression d'emplois، pour كيما يقول لك la réforme تاع l'entreprise، pour les gains économiques. مسكين يقول لك c'est vrai لو كان ينحوا لنا l'usine راح الدار راح كل او بيوك يفوتي خو، كلش مخدوم. Donc هذا الديمقراطي هذه تمشي بدراهم خاوتي، تمشي avec l'argent. تما الناس اللي قالك حنا نديرو ديمقراطية ودرنا ليك، c'est des gens اللي كانوا حابين يعاودوا يدوا l'Algérie بالدراهم، ماشي les partis politiques هادو مساكن، لا غالب عليهم هادو. هاد الناس يطردوها في ال gouvernement الفوق بيناتهم باش ناض في الزنقة تحتا. C'est des gens اللي يحبوا يديروا ديمقراطي باش يعاودوا يدخلوا par la porte تاع l'argent ويفورميو des partis politiques تاعهم ويعاودوا يحكموا، يخرجوا من الفنان ويديروا des partis politiques ويعاودوا يحكموا البلاد بالدراهم اللي سرقوا لنا، اللي داو لنا، ويعاودوا يوليو ب les usines، ب les contrats مع l'étranger، بهكذا مع منا يطلعوا ويدوا البلاد وتعاود تولي من بعد capitaliste sauvage ويدخلونا في l'économie mondiale و Fonds monétaire international وتبحروا تبع البلاد، تروح للبلاد هكذا. هكذا صارت بيناتهم الفوق في ال gouvernement، تقسموا على زوج. كاين des gens اللي كانوا حابين يغارديو ال système encore تاع un seul parti، وكاين des gens اللي يحبوا يديروا الديموقراطي، pas pour la démocratie، le capitalisme. حبوا يدخلوا le capitalisme parce que هما داو دراهم، شبعوا دراهم، وهذوك الدراهم il fallait les réinvestir. وكان des gens l'étranger، des grosses firmes اللي يحبوا ينفستيو في الجزائر à travers الناس هذوما ينفستيو. الشعب مسكين وين يقعد؟ يقعد toujours محقور ويخدموه وكلش. هاي كيما صار الفوق في les rouages تاع l'État، كي ما يتفاهموش بيناتهم واش داروا؟ نوضوها، نوضوها من الشعب. كي ناض الشعب في الزنقة تخربت الحاله. شادلي بن جديد c'était un colonel، c'était un militaire، هو ماشي politicien. Qu'est-ce qu'il a fait؟ حبيتو الديمقراطية هكذايا، دخل العسكر، état de siège. هو le chef des armées، عنده les commandants de brigade تاعو، دارهم كاع تاعو، الرجال تاعو personnels، تسمى واحد ما يتحرك بلا l'ordre ديالو. كاين دايرهم هكذا بصح يغدروهم، بصح كيما هو دارهم تاعو، des fidèles تاعو، عطاهم les commandants كاع de brigade تاعو باش ما يخرجوش ضد عليه. خرجوا cloisonna الجزائر، état de siège، طلع التلفزيون قالوا لكم ديمقراطيه. هاي حبيتوا الديمقراطيه، نديروا الديمقراطية تاع الصح. Fiche dépôt dossier، عطالو l'agrément، قالوا هاك l'agrément، هاو l'agrément تاعك، parce que ال FIS utilisاوه في les événements تاع اكتوبر. ما كانوش حابين يدير parti، ils voulaient pas qu'il fasse un parti، c'est pour دخلوا في la violence. الضربة هذيك تاع DGSN، تيراو في الغاشي باش تيراو باش يسيل الدم، باش توقع la haine بين ال FIS و l'armée تاعنا، باش يقعد ال conflit بيناتهم. وهاد الناس يديروها من الداخل وعليه باش يقعد ال conflit بيناتهم مسلح، parce que سال الدم، باش هما بعد ياخذوها يتقاتلوا الاخرين بيناتهم ويجوا يدوها ماكله طق يرفدوها. هاي كيفاش صارت العقليه. و c'est exactement ال FIS مسكين كيفاش مشى معاهم، راح على راسو، hop déjà كيما حبوا، خلاوه يحكم la rue، خلاوه يدير واش يحب، عطاو له les mairies وضربوه مع العسكر باش هذا طيح هدايا. هاي العفسة وين راهي؟ كيفاش تعفس لهم هما هاد les deux partis هادوما اللي داروا هاد الشيء هذايا؟ هاد ال parti اللي انشق، اللي حب ي privatiser، حب يدير كلش privé في البلاد، يبيع كاع tout ce qui appartenait le peuple، يبيعوا l'étranger كيما حبوا يديروا في la Grèce دركاتيك. وال Front monétaire international حب يدير معنا كيما يقولوا richement de la dette. كان عندنا 26 مليار ديك l'époque، البترول طاح، تسمى صبنا حنا مزيرين. Ça veut dire كان يدخل l'FMI، هاد الناس كانوا رايحين يدخلوا l'FMI والدراهم والعط كدا ويديروا des usines، يديروا des compagnies ويحكموا البلاد، وهما يشحموا ويولوا رياس تاع البلاد، يحكموا الجزائر بهاد الصفة هذه. كاين صافينا اكثر من la Grèce واكثر من l'Espagne، كانوا يمسكوا لنا كاع البلاد، ياكلوها لنا كامل. كاين الناس اللي ما يقبلوش الشيء هذايا، اللي ما حبوش الشيء هذايا، ما فاقوا لهمش، داروا لهم الديكة هذه. كي فاقوا العسكر حكم، هيا fini، تحبوا الديمقراطيه، هاي لك. لحقتهم حتى les élections تاع 92. Les élections تاع 92 تم تاع الساعة تخرب الحاله، كسروا processus électoral، حكموا العسكر، داروا هذاك le HCE، le Haut Comité d'État، جابوا ناس مخاخ كيما بوسبسي هذاك الله يرحمهم، كيما اللي قتلوهم كامل، بوخبزه، هادو كامل ناس عاقلين كذا، حطوهم قالوا نديروا Haut Comité d'État. ناض ال FIS في السلاح، تخلطات، جابوا بوضياف، قتلوا بوضياف. شكون اللي قتل بوضياف؟ الله يرحمه. زعما كيفاش قتلوا بوضياف وعلاش قتلوا بوضياف؟ Pourquoi؟ C'est une question هذه. جا من الداخل، قتلوه من الداخل. هنا تعرف بلي الداخل كانوا deux groupes، كان يحب يصلح البلاد جاب بوضياف، وكان اللي بوضياف ما يساعدوش قتلوه. C'est ça à comprendre، c'est الفوق كانت مازالت نايضه بيناتهم، بين الناس اللي داو الدراهم، اللي يحبوا يدوا البلاد عليهم ويعاودوا يحكموا، واللي infiltraو les groupes armés، واللي خلقوا les groupes armés، واللي تلقوا صحاب بويعلي هما اللي formaو les groupes armés. ومن بعد هاد الناس ما كانوش حابين باش تزاد، كانوا حابين تزاد بهم تسقم، هما يدوها. وهاد الناس راهم جايين من 62 ورواح لهنايا، voilà، كولاو البلاد بالعاني باش الشعب يطرطق، باش يصرا coup d'état، يطير شادلي par la petite porte، يحصلوا فيه كلش، يمسحوا فيه الموس. شادلي وصحابو هما يداروا شي هدايا وهما يقولوا زعما انا حاوزنا لكم شادلي، حنا جينا باش ن privatiserو، باش نديرو كذا نديرو كذا. علاش تلقى انت واحد كيما آيت احمد اللي راه refusé 92 la présidence؟ Pourquoi؟ Parce que على بالو بهذا الشيء، parce que يعرفهم، parce que راهو منهم، parce que c'est le maître la révolution. قتلوا له خوه محمد بوضياف. Donc هنا تعرفوا باللي تسمى كانت مخلطه الفوق، طلقوها لنا تحت باش يلقيو les affaires تاعهم الفوق هما. هذه هي القضيه. En tout cas دوك نعاود نقول لكم.